نسبة بتصديق وسيم وقدم الأول عند الوضع لأنه مقدم بالطبع والنظر ما احتاج للتأمل وعصره وهو ضروري الجهل وما به إلى تصور الوصول يدعى بقول شريح فتبتهل وما لتصديق به توصل بحجة يعرف عند العقلاء دلالة اللفظ على ما وفق يدعونها دلالة المطابقة. Stop. Mana ada tangannya untuk tunggu Rizky Amal?